ولكن بيا كافرات هاتي أوريجينال بتتسنى كسمت أوريجينال مخيز سيخيس أوريجينال مثلا سيرجت بدون خيانة وان أجايبا وان غاري بتسيتر جرود أنا خيست خيانة يوجرات وان غاري خفيكت تينغرت سيركو يوم من المسلمات خيانة سر جيس كافرات خيانة يوسر جيس سجن جنيس برباري عجبه فلا حياة مع وجود الخيانة لا حياة إذا فقدت الأمانة خيانة ولنجر تنتجر أكا فيتتي ميشاتك أردر قرأتي دلقوا داف توقف مسانو خاتفه دوسان غرتني لما فا غتي اتيجتين سرتي دي دلغت شوراف ماليني انغنا وردر يوتي غرتي بيتي $1 دببي كافرا وان اجايبا وان غاري بيتي ستر خسدر كان سا لما فا مسلمات وان غاري خفيكن تين غرتي ار سي ار $1 دبابي صدوم ملنجرو سينجو وانا تنغان نابتي اتين اني ديمي غرتي غتين تاني وني دي برجي سرتي داتي خيانة لا ملالا سياج بربر خيانة سرت دلم ركنت تعريفهم ما ركنت تجارو هذه تناتو اوريجينال اتي ارغيتي اني سكندان دي ساسيبت ما ركنت تجار بيتي ستر فلا حياة مع وجود الخيانة استكف فيت تكف مسانو فاتفيد وسانغرتين لما فا غتي اتيجتين سرتي دي لا حياة إذا فقدت الأمانة ماليني انغنا جي ما يجور وقت تجرون انجرتو بليسو هذه أوريجينال $1 دبابي لابد لها من الدين إني خلما فا جرون كسر كاسا لما فا بيتي سنو $1 دبابي صدوم ولا ملاجين حياة فيجو بدون الدين ينال منال. الدين على التجو كلام رسول صلوات ربي السلام عليه هذه ركنت تعريفهم ما ركنت تجارو جرانم لا أمانة له إيمانا قبو ينمني أمانا قبو تعريفهم ما ركنت تجار إيمانا قبو نمني أمانا تناف فلا حياة مع وجود الخيانة من لا عهد له جرون جرتو غرتي ما دام غرتي خيانة جرتو والغنون جرتو غنيس لا حياة إذا فقدت الأمانة يكون أمانة أمانة يورا وانت جرون جرتو بليسو أمانة فالحياة لابد لها من الدين تيسو جرة جرون المنامات غرتي دين كباچو قبدي فلا حياة بدون الدين هذا خراخ النجرة جرون جرتو ديني على التيجو تناف رسول صلى الله عليه وسلم عليه ما جاء لا إيمان لمن لا أمانة له إيمانا قبو جرمني أمانا قم إيمانا قبو نمني أمانا قم ولا دين لمن لا عهد له يا بوليس خانتو دبرا يجي تيجتون أمانة أمانة غرتي تيسو جرة خرار رجزي تينيو غرتي يتيني ثنا غرتي خرا هذا خرا خنو جرة تيكتو كنا رويت وليان غرتي هذا غرتي إيغو جرة خرار رويتين نمني غرتي خرار دتاوفي خرار تاوفي نمني تيكتو قبات أو توكو صلوات ربي السلام عليه قال وانجع إياكم والجلوس خانتو دبرا دبرتيتان تخوض فتو دبرا ترمي زبنات دبرا تجابو فتو دبرا تفان دي بفتو نيتو دبرا من مجالسنا شوف خطايت مرانني جابو قاتي سمو نازي دبتو كم دبرا تانا تخبو دبرا أبو خرارن تاينا خرارن تاو أنا خنا ما غرتي نمتي يو دبرا ويا رسول الله أبرانا خرارن قرأوا تاو دبرا وهدو قد كرغوت وانا دبنا بارو خرارن ظلمات ياتي كم تانا مجلس خين ياتي سمو خين يا كم تانا وانتم متومت تناف رسول صلى الله عليه وسلم عليه قال وانجع إياكم والجلوس نياسو إن تيجيتي على الطرقات
أبو خرارة تاو خنا في الرأيقة إذا بيتم يود الدم فقالوا يا رسول الله ما لنا من مجالسنا فاضوا بد الطريق حقه يا أبو قاتي سمخين نوتين يا كم تانا يعني أبو خرارة انتهينا خرارة تاو خنا ديسا جين ويا رسول الله خرارة تاو خنا ديفنو غد البصر إجا قد أقبلتو خراخين يا كم تانا مجلس خين يا تيسو خين يا كم تانا وانكررت ما تبدي ثاني في ثالثة كلها إلا لنا إيجا نتحدث فيها نياسو نتينيتي فقال وانجين فإذا أبيتم يوددا إلا الجلوس تعيس ملي يوددا فاضوا الطريق حقه أبوها خرافة ساخنا حق خراف هاي حقني خراو مال غد البصر درلاله غد السلام غد البصر إجا قباتشو إجا قباتشو جين حقني خراف جتي وان قرتي وان كرارة ديما دورتي تاني في تان تقول الله إلا لنا غد البصر إجا قباتا إجا خرارة ديسن إجا من قباتا الأمانة إجا قباتا أمنتي تكفى لما فا رد السلام سلام تا ديبسا ولا لا لقنا درتي أمانة غد البصر ترلالت مال دبر سنة مال لا لا إجا قباتا سلام تا ديبسا إجا قباتشون من الأمانة عليها الشريعة أخلاق نقرتي شريعة رنما غافتورة أمانوتي رب الله سبحانه وتعالى صفاء فيسبوك أتو تيك توك أتو يوتيوب أتو صفاء أمانة يجو أمانة ولا لا نخنا درتي أمانة أمانة إيجو مال دبر سنة مال لا لا عليه الصلاة والسلام قافة قرتي مصر قرتي مدينة لكي يورتي سني بشان أباسي إن من أخلاق التي حث عليها الشريعة وجو أخلاق نقرتي شريعة رنما غافتورة موسى عليه السلام رب الله سبحانه وتعالى صفاق صفة الأمانة خير من استأجرت القوي صفة أمانة يجو أمانة تيسو القوي الأمين جدا أمانة إيجو خير من نبي الله موسى عليه نبينا الصلاة والسلام قال فقرتي جبا أمين مصر قرتي مدينة لكي نبي الله موسى أبارك دبرتي سني بشان أباسي بيلدا ساني موسى جبا أمانة إيجو ديماني قلن إذن الأمانة صفة المؤمنين من صفات المؤمنين صفات قرتين موسى عليه السلام الكاوى صفات قرتين تلتسمى جتين أبان إن خير من استأجرت القوي الأمين جتين إنهم لأماناتهم وعهدهم راعون آلان قرتي إن خير من استأجرت القوي الأمين جبا أمين أماناتي رب العزة والجلال ما الجي قرآن في ست جتين نبي الله موسى أبارتي نبي الله موسى جبا أمانات على السماوات والأرض إذن الأمانة صفة المؤمنين من صفات المؤمنين صفات قرتي المؤمنة قرتي ملكاوة صفات قرتي نما مؤمنات أمانات وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون يا رب سبحانه وتعالى أمانان في النيل إن أردنا الأمانة رب العزة والجلال ما يجي على قرآن في ست السماوات سميت ربنا والأرض والجبال إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وحملها الإنسان أمانة نور الفاتي لك يا فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا يا رب إنا عرضنا الأمانة أمانان في النيل لا لا أبو توهيني أمانة أبو إنا سلام عرضنا الأمانة على السماوات سميت ربنا والأرض
والجبال أبو ربانياتين قارر ونتون أمان سمير دجير أماناتنا في النبو أماناتنا فردا الله يا بون دندين ينتفرفه أماناتنا فاتي لك يا صلاة وأشفقنا منها نكس إذا تنلاف ترامي دي جي أبان كي يفوده في الرخايا أماناتنا لا لا أمانا نتبلي سن لا تنكفان أمانا أبان كي يفي الرخايا سن أمانا نمتون نتبلي ميلان الردمن أبو توهيني أمانة أبو سلاني أمانة آخرتيس خيري تنيا صلاة أبو ربانياتين صلاة ونتون خنا أمانة. كبون لا صلاة خنا كبون لا بالله عليك ميلان تناف يرو يدو أكبون إن عرضنا الأمانة ميلا على أمانا السماوات متبلي والأرض. سنالا تكفان أمانا نمتون نتغرتي ميلان الردمني أمانة ربي سبحانه دنياتيس آخرتيس خيري تينيا gaararra fidee amaanaa tana maa kana wal nyaata namni kun maa kanatti amaanaa tana maa tana nyaata namni amaanaa namaa tana maaliif akkana nyaata maaliif amaanaa namaa tana akkana balleeyse mee amma zamana kana namni maa wal amanu jira obboleessa kee ni amanta obboleettii tee ni amanta obboleessa kee wukkilinnaa guutuu kan ta'ee fi dachii tee dhiiftee ni deemta biyya dachii bittee wukkilinnaa guutuu kan ta'ee fi ni deemta yoo wukkilinnaan kan neefuu kaartaa siyyadhaa feeka baaseeti gurguratee nyaate guutarratti qabama ammoonni kaartaa feeka baasuudha ilaala obboleessi lafa obboleessi akkana godhe obboleettiin obboleessi akkana godhe obboleessi obboleettii kana godhe maaltu hafe immoo maaltu hafe onni hafe san maaltu jedhame maaltu hafe jedhame Whatever you itu nama nasa itu. Tanah namanya rebutan di bawah. Amanah fiistinis bikatakka. obboleessi obboleettii kana godhe maaltu hafe immoo maaltu hafe onni hafe san maaltu jedhame Dukkee nama akka. maaltu hafe jedhame Malee nama gooti. onni hafe hin jiru واشفقنا منها وحملها الإنسان يا رب واشفقنا منها hedduu nama naayisaa jechuudha سمين kanaaf namni irra guddaan ni bu'a يحملنا واشفقنا منها صداتني amaanaa fi hiistiinis bika takka agartee في الربات إنه كان ظلوما جهولا ظالما لجاهلا من أمامه dhukkee nama kaafte dhukkee kamalee nama gooti eega وأشفقنا منها وحملها الإنسان يا ربي وأشفقنا منها صدادا سمين دجين آخر والجبال الزمان والنقر يحملنا. سورة دبم أمانات دبم وأشفقنا منها أمانات صدادا دبم آخر الزمان وحملها الإنسان من أمام في رباته إنه كان ظلوما جهولا ظالما لجاهلا لعلم الأمام آخر الزمان قرتي أمانات دبما بيتك قرتي أمة تقوى هوازة تقوى قرتي إسان كيسا أماناتي سو كما كيسا تقوى قرتا نبا كيسا تقوى قرتا آخر الزمان ونقرتي دور دمم أمانات دمم أمانات دمم آخر الزمان أكما نبا كيسا تقوى كيسا نقيا أول ما يفقد من الدين الأمانة آخر الزمان قرتي أمانات دمم بيتك قرتي أمة تقوى هوازة تقوى قرتي إسان كيسا أماناتي سو كما كيسا تقوى النبي نبا صلى الله كيسا عليه وسلم تقوى قال إن أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وهذه رواية الطبراني الباني سيقول akkuma dhibba keessaa tokko keessaa nagaya akhlaaqni isaa nagaya agartuutti إن أول ما تفقدون من دينكم nama annaasu kami'atu دين ibinen كيسنرا والنيس درا أبدا دين كيسنرا والنيس درا أبدا الأمانة أمانة هو جرمي يا عن شداد بن عوس ابن عوس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وهذه رواية الطبراني الباني سيقول
إيجا إن أول ما تفقدون من دينكم دين كيسر والنيس درد أبدا دين كيسر والنيس درد أبدا الأمانة أمانة سبوجر ما يبلي سلالة Namni ati amma zairoo ammaan tanaatti amantee waa bira keeysu jira. Jaartiin jaarsatti gartee maallaqa ergiti. أمانة تنرى نمني سلا قرتي Ilal aan rakkoo guddoon gartee qilleensa kana gubbaa hawaasa gartee biyya keessa jiruu fi biyya alaa jiru jiru. eenyutu gartee mee waan kana أمانة تنا إيجي آخر الزمان mana biti jaan isin mana biti من أمني أتي أما زيرو أمان تناتي أمانتي وابرا خيسو جرا agurguratee tabiraatti fuudh. جارتين جارستي قرتي مالغا يرقتي Eeyidee gad ergiti. إلى الآن ركو قدون قرتي inni gartee chi nyaata. إلا سخنا قبا أواسا قرتي بيا خيسا جرو في بيا علا جرو جدو واني جرو ركو مالغات Kaayina guddaa nyaanaa guddoo. Eegaa. إن أول ما تفقدون من دينكم من بيت جان ويسم من بيت إني غرغرتي دي قرتي غرغرتي تبرات تفور إسينا چيدا لي دي قدر جيتي مالك سينياتا أمانا خائني قرتي چينيات ورجارتي خانا مالا القدير تكونا أمانا يقول أمانا تيسو يوجرا نرقو دايتو خائنا قدا أمانا خائنا قدا تنقرتي أما قرتي شيتا ما بيت أنت مكلف إن أول ما تفقدون من دينكم الأمانة أمانا سر قائم دين تتلقى كيسا يرهوني سندور أبدان قرتي أمانة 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 وإني أمانة جرتو وني ما تيسون أمانة جرتو أمانة تيسون أمانة لبوتي أمانة تيسون أمانة أيقوني جرتو ونجو لبو متينيا وكمل يقول إذا فلسي أمانة يقول أمانة تيسون يوجرا نركو دايتو أمانة أنا قرتي أتدرك أما قرتي شيتا ما بيت أنت مكلف إيجا أمانة سر خايم تتنا قرتي ساني أمانة رامر رافقاجو أمانة تويني أمانة ورين ما تيسون أمانة وري خي تيسون أمانة لبوتي تيسون أمانة بحياتك فهو الأمانة مثل بمتينيا وكمل يقول جرا دوتي خيست وني سبيرة جرا شفتي أمانة بمتينيا وكمل يقول جرا بنتي أمانة أمني خيخون أمانة عربني خي أمانة إجتي أمانة قرر خي أمانة أكي خي أمانة ميلي خي أمانة جران خي أمانة مال قرتك خيسة ما هي الأمانة؟ الأمانة هي كل ما لديك تناف ربي سبحانه بحياتك وتعالى فهو الأمانة والنسب رجلا شفتي لا تخونوا الله يوتي خيزت والنسب رجلا شفتي أمانة وتخونوا كنت أمانة مناتي عامل خيخون أمانة خيانة خاينة تاتن الرمني خي أمانة إجتي أمانة قرر خي أمانة أكي خي أمانة ميلي خي أمانة عبادة أمانة جران خي أمانة مال قرتيك خيسة خاو كوكب أديها إيقا قيس كشريان جتت إن الله يأمر تناف ربي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إلى أهلها لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وتخونوا أماناتكم أمانة بلجتني خيانة خاينة تاتن أنا يقول تلك إيقا إبادان أمانة الإبادة أمانة عندك عد أديها يا جو قيس سبحانه وتعالى كشريان جتت أمانة رب إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها يا ربي خاصة إساف صلاة خان رجل أماناتي سندر كم يونتي يهابد أنا يقول در كم حيان نخي زيرو أتوه صلاة مديس حيان نخي يهاتو لو جرو بريد أنا ما نياچون برباچس رب سبحانه وتعالى نواتيس ورغرتي أمانة ربي تيسو ربي نوغل متكمله يا خير خاصة إساف صلاة صلاة خنا رجب هذا جنونتي يهابد دوه صلاة ديس حيان نخي زيرو أتوه صلاة مديس حيان نخي يهاتو لو جرو بريد دون جرادا رزقي نغيات نرغچو فدوت صلاة جبيس متكمله
እነኚህ ሪባ ደረጃ ላይ የደረሱ ሰዎች